يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أفضل الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين